السلام عليكم شباب، صافا لاباس عليكم؟ كلشي بخير مزيان. ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. دونك هنا كيف ما شفنا يعني لا ديفيرونس اونتر لي تكنيك دو ديسان افيك لوتيل مير اي اوتيل لين. دابا غادي نحاول نسيبريمي هادشي هذا باش ان شاء الله نبدا في ليكزيرسيس. دونك هنا اول حاجه ملي كنبغي نسيبريمي شي حاجه عندي في لاسين بغيت نحيدها، اول حاجه كندير كنمشي لاوتيل فلاش. فوالا كنجي لا بواط دوتيل كنمشي لي زوتيل دو سيليكسيون وكناخذ هنايا فلاش. يمكن لي نسيليكسيوني حاجه بحاجه ونسيبريميها سواء من الكلافي سواء كنكليكي عليها وكندير بوطون دغوا افاسي، وكيمكن لي كذلك نكليكي شويه بعيد ونجمع هادشي كامل في سيليكسيون. هنا لاحظوا معايا منين كليكيت راه عطاني مثلا لا سيليكسيون ديالي بوليغونال، يعني خصني نبقى كليكي بليزيور فوا حتى نوقف في الديرني بوين. مي كاينه طريقه سهل منها، غادي نجي لهنايا ملي كناخذ هنايا فلاش انا اوتوماتيكمون كنجي كنشونجي تيب دو سيليكسيون. هنا عطيني بوليغونال، انا غادي نختار ريكتونغولير. فوالا غادي نسيليكسيوني فورم ريكتونغولير وندير سيبريمي في الكلافي. بون بالنسبه ليبيسور دومير كيف ما شفنا درنا فيه 0.20، لا هوتور قلنا ما كتهمناش. دونك غادي نجي لا بواط دوتيل دو ديسان كليكي على ميغ. هنا ديجا قادينا لي بارامتر ديالنا. هنا الحاجه اللي غادي نزيد غادي نجي نشونجي لا تكنيك، غادي ناخذ هنايا لا تكنيك ريكتونغولير. من بعد غادي نسبيسيفي البروميير بوين. غير هنا واحد الملاحظه اللي يخليكم غادي تلاحظوا باللي البوين ديالي النقطه اللي مشدوده منها هي الاكستيريور، يعني هاد البوين هادي اللي عندي هنايا ديك النجيمه مشدوده من على برا، وهذا هو اللي مهم. دي فوا كتكون مقلوبه، كتكون من الداخل. باش كنعرفها مقلوبه ولا ماشي مقلوبه من لهنايا هنا كيعطيني واش فاس ديكستيريور ولا دانتيريور. باغ اكزومبل الا بقيت مكليكي يمكن لي ناخذو من لو سونتر، غادي تلاحظوا بلي داك النجمه ولات مشدوده من الوسط ديال الميغ. هذا كيعني شنو؟ الا درت مثلا العبار اللي عندي باغ اكزومبل درت 10، هذاك ليبيسور ديال الحيط اللي فيه 0.20 غادي يجي زايد 10 سنتيم من اليمين و10 سنتيم من اليسار، حيت هو ديما كيحسب ليا لا كوتاسيون ديالي ابارتيغ من داك النجمه ديال البوين يعني بوين ديكستريميتي اللي كنبدا بها ولا البوين دانسيرسيون. دونك ديما نرد البال لهاد المساله هذه، يعني خص الميغ ديالي يكون من ليكستيريور وبعض المرات كيكون مشدود من الانتيريور. سافو دير غادي تكون زايده عندي 20 سنتيمتر من لي 4 كوتي، حيت هو ديما كيحسب ليا من داك النقطه منين غادي نبدا نديسيني. دونك لي بيسور ما كيدخلوش. دونك شنو غادي ندير حاليا؟ غادي نرجع البوين ديالي من ليكستيريور. دونك غادي نقلب، نقدر نجي نقلب غير بهاد الفلاش هادي كتسهل عليا الاموريه. كنكليكي هنايا مباشره، واخا انا مكليكي مثلا واخد ميغ وبديت باش نديسيني كيمكن ليا نمشي نقلب. بون من بعد كيعطيني هنايا البروميير ديمونسيون اللي هي عندي هنايا في لو بلان كيف ما غادي تلقاو عندكم في الدوكيمون اللي صيفط لكم 10.17. من بعد كنهبط كندير دوزيام ديمونسيون. دوزيام ديمونسيون سواء كنكليكي على فلاش با في لا سوري في الكلافي ولا كندير طابيلاسيون في الكلافي. فوالا اوتوماتيكمون كينزل ليا الدوزيام ديمونسيون وندخل كيف ما عندي في لو بلان ديالي 20.32 اونطري ونفاليدي. انسويت هنا دابا غادي نحاول نانسيري لي 4 بوطو ديالي باش نحاول ننزل لي زاكس، و ابارتيغ من هذوك لي زاكس غادي نحاول نخرج لي بوطو الاخرين اللي عندي على حسب لا ديستانس اونتر لي زاكس. دونك هنا اول حاجه غادي ندير غادي نمشي لاوتيل بوطو. نفس الشيء كيعطيني لوبسيون باغ ديفو ديالو. غادي ندخل ديالوغ دو ريغلاج. هنا ما غيهمنيش لا هوتور، هنا اللي غيهمني بالخصوص هو لا فورم ديال البوطو. هو عاطيني باغ ديفو سيلندريك، انا غادي ناخذها ريكتونغولير. مساله اخرى كذلك ليبيسور، دونك كاينه باغ ديفو 0.20 سير 0.20. دونك هذاك الشيء اللي باغي انايا كيف ما قلت لكم هنايا غادي نحاول نشونجي غير هاد لي بارامتر دو باز. هنا غادي نقول ليه نولي كيف ما درنا في الميغ،
هنا غادي نعطيه 0 في النيفو ونخلي هادو 60 في لا هوتور ديالو. مسألة أخرى مهمة هي الأشيغ ديالو. الأشيغ ديالو عنده دور في لا بريزونطاسيون ديالو. باغ اكزومبل هاد عندي هنا بيطون ارمي كولي، نقدر نخليها بيطون ارمي كولي، مي غادي نشوف لي بارامتر 2 دي يعني اون 2 دي كيفاش غيبان ليا. كنجي لهنايا لهاد لوبسيون هادي اللي سميتها بلون اي كوب، كندخل كنهبط كنلقى مثلا ستيلو لين ام، غادي نشونجي نرجع مثلا لا كولور نوار. كنجي عاوتاني هنايا ستيلو لين نو كوبي نوار، هنا تيب دو سامبول غادي نخليه غوتيكيل، هنا ستيلو لين دو كخوا دو بوطو نعطيه حتى هو نوار ونيسايي. قبل ما انسيري لو بوطو ديالي كنجي لهنايا كنشونجي ولا كنشوازي بوان دونكراج دو لام، يعني داك البوان اللي غادي انسيري منها البوطو ديالي. كنجي كنختار باغ اكزومبل هاد البوان ديكستريميتي ولا هاد البوان دانسيرسيون، كنقول لي هنا اوكي وكنجي كنانسيري لو بوطو ديالي بهذا الشكل هادي. كيف ما شرحت لكم يعني البوطو ديالي عطاه ليا بهذا الارشيغ هذا، كيمكن ليا نشونجيه، يعني كيمكن ليا نسيليكسيوني ونجي لهنايا هو كيعطيني داك لي زوبسيون. حتى هنايا في هاد لوبسيون باغ ديفو سوا ندخل ديالوك دو ريغلاج ونجي نبدل من هنا، سوا ندخل ديريكتومون هنايا في هاد لاباغ هادي اللي كيعطي لي اوريزونتال ونشونجي. باغ اكزومبل غادي ناخذ مثلا شي اشيغ اللي غيبان ليا سوليد، حيت هنا كيعطيني دو اشيغ. غادي ناخذ باغ اكزومبل هذا ميتال فير فوالا لا كولور بلو. من بعد ديك الساعه غادي نوريكم كيفاش نقدروا نبدلوا في لا سورس ديال هذوك لي اشيغ باش يمكن نرجعوا باغ اكزومبل نوار ما يبقاش بلو. اونسويت من بعد ما كنانسيري البروميير بوطو ما كنبقاش شاك فوا خاصني ندخل مثلا البوطو وندخل ندير دو ريغلاج ونقلب عاوتاني على البوان دونكراج، دونك هذه غتاخذ ليا الوقت بزاف. دونك شنو كندير انايا كنكوبي هذاك البوطو اللي انسيريت وكان ديبليكيه. كيفاش؟ كنجي كناخذ هنايا فلاش كنسيليكسيوني لو بوطو ديالي، يعني كيف ما لاحظتوا ملي كنبغي نسيليكسيوني شي حاجه راه كنرجع ديريكتومون لاوتي الفلاش. كنسيليكسيوني لو بوطو ديالي وكنقول ليه بوطون دروا ديبلاسي. لاحظوا معايا هنا كيعطيني ترانسلاسيون سافو ليه ديبلاسي، الراكورسي ديالها هو كونترول تي. هنا غادي نحاولوا نعتمدوا على لي راكورسي كلافي باش نخدموا رابيدمون. هنايا عندي ترانسلاسيون اند كوبي يعني ديبلاسي اي كوبي، هذه هي اللي غادي نخدم بها. دونك كنكليك على ترانسلاسيون اند كوبي، الا غادي نحطو في هذه النقطه هذه كيخصني ناخذو من نفس النقطه اللي غادي خصني نحطو منها. فوالا يمكن ليا نسيليكسيوني هادو بجوج، يعني هاد لي بوطو بجوج ونهبطهم بجوج في خطره واحده. كيفاش؟ نقدر نسيليكسيوني البوطو الاول ونكليكي على شيفت كنبقى مكليكي عليها وكنمشي نكليكي على البوطو الثاني. شيفت شنو هو الدور ديالها؟ انها كتاجوتي ليا لا سيليكسيون. من بعد ما كنسيليكسيوني لي دو بوطو سواء كنقول ليه كونترول ال اللي هو الراكورسي كلافي، ولا كنعاود ندير نفس العمليه بوطون دروا ديبلاسي ترانسلاسيون اند كوبي. الا غادي نحطو في هذه النقطه هذه كيخصني ناخذو من نفس النقطه اللي غادي نحطو منها. فوالا دونك كانت هذه ليطاب الاولى اللي غادي نخدموا بها الفونداسيون ديالنا. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا. الحصه الماجيه ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نانسيريو لي زاكس ديالنا ونخرجوا منهم لي بوطو الاخرين اللي عندي في الفونداسيون ديالي.